السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم يوم من أيام الأسبوع اللي هو نهار الجمعة. كيف ما كتلاحظوا هنايا أنا نضت الصباح كنت شوية قنطانة، فخرجت مشيت لواحد المحل سميتو بريكو مارشي. جزء من هذا المحل هذا كيبيع فيه هاد المسائل ديال الجارديناج، يعني ديال الزراعة وديال الحدائق. تمشيت فيه شوية، في الحقيقة هادشي كيريح النفس. فيما كنلقى شي فرصة بحال هكذا كنمشي لهداك السونطخ ديال الجارديناج. زوين بزاف فيه هاد الغرس هذا، وخصوصا ما كيكونش فيه الناس بزاف كنرتاح، يعني بحال الا غادا في شي حديقة. عندهم جميع انواع ديال الاشجار وديال الورود وديال الغرس. وهو نيت منه كنشري هادوك القراعي ديال الدجاج اللي وريتكم في هذيك المره. وحتى هاد المره هادي شريت قراعي ديال الدجاج اللي جبتهم معايا للدار. مشيت ايضا المغازان اللي حداه نيت ديال السخرة العادية، المارشي. والحاجة اللي بغيت نوريكم هي هاد البولن هذا ديال النحل. أول مرة كنشوفو في المغازان حتى هو خديته ورجعت للدار باش نفطر. آمم هذا الجبن كنت صغبته الليلة السابقة، غنخليه يزيد يقطار شوية. كنعتذر أنني ما وريتكمش طريقة تحضير الجبن لأنها طريقة سهلة ومعروفة، ولكن إن شاء الله إلا بغيتو نوريها لكم المرة الجاية نصاوب جبن نوري لكم ماشي مشكل لأنها سهلة بزاف. وهنايا صاوبت الفطور ديالي من بعد ما غسلت هذوك القراعي اللي جبت وخليتهم يستقطروا، اللي هو الخبز ديال التوست مع شوية ديال العسل والقهوة طبعا، وهذيك الملعقة ديال هذاك البولن اللي شريت. كيقولوا تاخذ ملعقة كل نهار لمدة 3 ديال الأسابيع. وأنا فايتة سامعة بأن هذا البولن هذا ديال النحل يعني عنده فوائد صحية كتيرة. هنايا من بعد ما فطرت غنمسح هاد القراعي ديال الزاج مزيان وغادي نحطهم كنت غادي نعمرهم في الحين، ولكن قلت من بعد حتى ما كتبش نعمرهم في هذاك اليوم. من بعد هذاك الجبن اللي وجدت عملته في واحد العلبة ديال الزجاج وحملته في الثلاجة. اليوم ان شاء الله غنحضروا البغرير. هنايا عبرت كاس ونصف ديال السميد الناعم وكاس ونصف ديال الدقيق الابيض، يعني نفس الكميه ديال السميده هي نفس الكميه ديال الدقيق الابيض. كاينين الناس اللي كيعملوا السميده فقط في البغرير، كاين اللي كيخلط الفينو والسميده. انا غنجرب هاد الخليط هذا. انا في الحقيقه كنفضل البغرير ملي كيكون فيه غير الفينو، ولكن شي بعض المرات كيجيني مدقّص، فبديت كنخلّط هاد السميدة مع الدقيق الأبيض. هنايا زدت معلقة ديال الملحة ومعلقة ديال السكر ومعلقة كبيرة ديال الخميرة ديال الخبز، وخلّطت هاد العناصر هادي وغنبدا نضيف الماء الدافئ بشوية بشوية. وأنا كنخلّط حتى كنحصل على واحد الخليط اللي كيكون ماشي جاري وفي نفس الوقت ماشي ثقيل. أنا استعملت الخلاط اليدوي كنطحنو حتى هداك الحبوب ديال السميد بحال إلا كيدوبوا ما كيبقاوش مكركبين. ممكن تستعملوا طبعا الخلاط الكهربائي العادي، غير هذا أنا كيجيني ساهل. هذا هو القوام اللي بغيناه، ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف. هنايا غنغطي هذا البغرير هذا او الخليط ديال البغرير بالكيس بالبلاستيك، ماشي كيس بلاستيك، بلاستيك غذائي، وغنخليه يخمر مدة نصف ساعة. هنايا جبت الحامض اللي كنت وجدت معاكم. كنقلب القنينة باش كنشوف واش ما كاينش شي سائل كيخرج، لأن شي بعض المرات هذيك الجلدة ديال الفوق ما كتكونش مركبة مزيان، يعني ما كيكونش هاد القنينة هادي ما كتكونش يعني مسدودة مزيان. وأيضا كنشوف واش الحامض مغطي بالعصير ديال الحامض أو لا. إلا ما كانش مغطي ضروري ما نزيدو عليه العصير ديال الحامض. أنا إن شاء الله غادي منين نشري الحامض غنزيدو تما فوق هاديك يعني غنزيد نفلح الحامض نعمرو بالملحة ونزيدو من الفوق. الا ما قمناش بهاد العملية هادي هداك الحامض اللي ما كيكونش مغطي بالعصير د الحامض كيولي كحل بزاف. هنايا البغرير من بعد مرور نصف ساعة خمر وتقال شوية، وايضا كيوليو فيه فقاعات. غنوجد واحد السربيطة فين غنحط البغرير ملي يطيب،
وطبعًا كاملين كنعرفوا بأن البغرير كيطيب في المقلة الغير قابلة للالتصاق. كنعمل واحد النقطة ديال الزيت في واحد الورق ديال المطبخ وكنمسح المقلة باش كنحيد أي بقايا ديال الما، وكنوضع هاد بالنسبة للبغرير أنا كنظن بأن أحسن بلاصة طيب فيها هي هاديك اللي كيكون العين د البوطة اللي كيكون فيها العافية في الوسط وفي الجناب باش كيتثقب كامل فحال هادي اللي هنايا. طبعًا البغريرة الأولى دايمًا كتجي فحال الخبزة عمرها ما كتصدق، ولكن من بعد كيجيو مثقبين. كنوضع واحد الكمية اللي تعمر لي المقلة كاملة، ما تجيش غليظة، إلا جات غليظة ما غتثقبش، وكنخليه حتى كيتثقب وكيطيب يعني هاديك العجينة كاملة كطيب فحال هكذا. وكنحيدها وكنحطها فوق المنديل اللي وجدت حتى كتبرد، عاد كنحط وحدة فوق وحدة، يعني كاملين عارفين بأن البغرير كيتعجن خصو حتى يبرد عاد نحطوه فوق بعضياتو. هذا هو البغرير طيبته كامل، خليته غطيته وخديت شوية ديال الرمان ومشيت ارتاحيت وقضيت الأشغال ديالي الأخرى اللي عندي. مني جا الوقت ديال الكوتي، لأن عارفين نهار الجمعة كيجيو عندي هادوك الضياف اللي عندهم الوليدات فضروري ما نوجد شي حاجة. هنايا دوّبت تقريبا 3 ديال المعالق ديال الزبدة مع شي تقريبا 6 د المعالق ديال العسل، ممكن تزيدو أو تنقصو على حسب الرغبة. ووجدت كوتي فيه الجبن ديال الدار، شوية ديال الكونفيتور، شوية ديال الزيتون، وسقيت البغرير بالخليط ديال الزبدة والعسل، وقدّمت الوجبة مع القهوة. كنت باغا نعمل شوية ديال الأتاي ولكن ما كانش عندي النعناع، كان عندي شوية ديال الخبز البوشيار ديال الجمعة اللي فاتت، وهذا هو الكوتي ديالنا. في الليل ما وجدتش العشا سمحولي لأنني كنت قنطانة شوية هذاك النهار فخرجنا مشينا لإيكيا. دابا إيكيا كتبقى محلولة حتى ل9 ديال الليل يعني كان عندنا شوية ديال الوقت فمشينا لإيكيا ودرنا شوية. هذا السطال هو اللي عندي في الكوزينة، وأيضًا هذه كنت وريتها لكم في واحد الفيديو اللي كنوضع فيها المسائل ديال الحلوى وديال الخبز. ودرنا شوية، في الحقيقة أنا ما كنت محتاجة والو غير حاجة وحدة هما هادوك الطباصل. ما كانش عندي الطباصل ولكن عندي شي في الأبيض، شي في الزرق، شي في الخضر، فمن شحال هادي وأنا باغا نشري واحد مجموعة ديال الطباصل يكونوا نفس اللون، وفي نفس الوقت زرت وشُفت شنو الجديد شنو كاين. دايمًا كناخد أفكار من هاد المحل هذا ديال الديكور كيعجبني. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على هاديك الخزانة اللي عندي في المطبخ هي هادي، الثمن ديالها 129€، ماشي دولار، سمحوا لي شي بعض المرات كنقول دولار فعوض الأورو ولا الاسم ديال المكازا في بلاصة مكازا أخرى، سمحوا لي أنا شي بعض المرات كنسى وكتخرج لي الهضرة. هذه 129€ وفيها بزاف ديال الأشكال. وطبعًا لأن قربت نهاية السنة بزاف ديال المسائل في الأحمر وجابوهم فحال هادوك البول ديال الكوزينة فيهم الزواق أحمر، بزاف ديال الديكور فيه اللون الأحمر جابوه. هذا البلاصة دايرينها زعما للكوزينات الصغار. هذه البلاصة لتحت اللي فيها داكشي ديال الكوزينة، الطباصل، الأواني ديال الطبخ، أواني ديال الحلوى. هي في الحقيقة كاينين شي مسائل رخاص في إيكيا يعني كيستاهلوا الثمن ديالهم، ولكن كاينين شي مسائل غاليين ما يستاهلوش الثمن. هنايا أيضًا كنت شريت هاديك البول ديال السلطة من هنا. أغلبية ديال الأواني ديال اللي عندي في المطبخ هما من إيكيا، لأنني في الأول ما كنتش كنعرف ال ال يعني
الماغازان هنايا، فكنت إيكيا اللي معروفة كنت كنمشي لها، وهنايا خديت داكشي اللي كنت محتاجاه ورجعنا للدار، وغنوريكم إن شاء الله شنو شريت، ماشي شي حاجة كتيرة ولكن غنوريكم دابا شنو شريت. حاجة اللي كنشريها دائمًا ملي كنمشي لإيكيا هي القهوة، عندهم قهوة بيو يعني أورغانيك فيها 500 غرام كنظن 5 ديال الأورو وزوينة يعني ماشي شي حاجة خايبة، وفيها بزاف ديال الأنواع على حسب اللي بغيتي، شريت 2 ديال الباكيات، شريت أيضًا هاد العجينة ديال اللوز عندهم فيها 200 غرام كنظن ب2 ديال الأورو، وهاد الكوكيز هادو كيتباعوا بأورو الوحدة. يعني قُلت ملي كيجيو الضياف ولا أمّا كيكون عندي حتى حاجة في الدار نقدر ننزّلهم، الشكل ديالهم زوين والمذاق يعني ما بيهمش ماشي الtop ماشي شي حاجة واعرة لأنهم رخاص ماشي غاليين، خديت أيضًا الكتالوج ديال إيكيا، طبعًا هذا كيعطيوه فابور ماشي ما كتخلصش عليه ولكن كيعطيك بزاف ديال الأفكار يعني على الديكور وداك الشي. خديت هاد الطابلية هادي كيف ما قُلت لكم اللون الأحمر كاين بزاف في إيكيا دابا، خديت هاد الطابلية هادي، طابلية ديال الكوزينة عادية ولكن اللون ديالها زوين شوية، خديت هاد الغطاء ديال الطابلة، واخا هو غطا ديال الطابلة أنا ما غاديش نستعمل الغطا ديال الطابلة، كيعجبني ناخد فحال هادو كنغطي بهم الخبز ملي كيكون كيخمر ولا كنحطها تحت الوصلة، فعجبني هاد اللون فخديته، خديت أيضًا طابلية في اللون الأسود لأن كنشريهم بزاف هاد الطابليات ودغيا كيتوسخوا، فمنين لقيت هاد اللون الأسود عجبني وخديته، وشريت أيضًا هادو كيجيو زوينين في الديكور، عندي وحدة ديجا من قبل ومنين لقيتهم دابا لقيت الحجم الصغير عجبوني، والحاجة اللي مشيت عليها هي هاد الطباصل هادو، فيهم 3 ديال الأحجام، الحجم الكبير يعني ديال الماكلة العادي، والحجم اللي كيكون شوية صغير كيكون هابط شوية يعني تقدر تعمل فيه الباستا يعني لي بات، والطباصل الصغيورين، هذه هي العلبة بالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا الأحجام. وهذا هو الفيديو ديال اليوم كنتمنى إن شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه واستمتعتوا بقضاء النهار ديال الجمعة معايا كنقول لكم إن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم والسلام عليكم.